Chinese-built Wasit thermal power plant, the largest thermal power plant in Iraq, is providing a stable power supply for Iraqi people. The power plant, constructed and operated by Shanghai Electric Group, is generating 20% of Iraq's electricity. It's located on the bank of the Tigris in southern Iraq's Wasit province. كثير من العراقيين يعملون هنا معي، وتوفر الشركات الصينية العمل لهم وتساعدهم في إنجاز متطلبات البيت. نحن نعمل هنا أنا والصينيين بشكل تعاون، يعني بروح التعاون ومبنية على الاحترام المتبادل. لا أحس أنه يوجد فرق بيني وبين الصينيين، لأننا نحن نعمل هنا بروح الأخوة والطيبة. وأنا أعتقد أنه في السنوات القادمة في حالة زيادة التعامل مع الشركات الصينية سوف نقضي على مشكلة الطاقة الكهربائية في العراق. والسلام عليكم. أود أن أشكر الشركات الصينية وخاصة شركة SEC لما تقدمه من خبرة ومن مجال ومن نصب ومن صيانة ومن سوبرفايزر للمحطات، وكذلك المواد الاحتياطية ذات الوثوقية العالية، مما يؤدي إلى استقرار الطاقة الكهربائية. 10年来，发电量累计超过1322亿千瓦时，为保证伊拉克电力供应做出了重要贡献。